Anyway، مازال ما قديتش les réglages ديال هاد الكاميرا، ما كنعرفش كيفاش نصور بها الصراحه، mais bon، قد القهوة ديالنا et on se voit. دائما كندي معايا هذيك اللي كتبت فيها داكشي اللي خاصني ندير داك النهار، باش الا تزادو عندي des tâches كنكتبهم، و les tâches ديال le lendemain كنكتبهم. راه خصكم تبقاو تكتبوا، البنات والدراري، راه خصكم تبقاو تكتبوا هاد الستيلو والورقة دائما jusqu'à l'infini. ما كيعجبونيش صراحة les notes ديال، ما كيعجبونيش les notes نتاع التليفون، parce que اي حاجة كتكتبيها مزيانه، تبقاي عاقلة عليها و ça sort pas de ta tête. المهم كيعجبني نكتب داكشي اللي كنحس بيه. الا دوزت شي نهار خايب كان، لحقاش انا كنبقى نراجع راسي بزاف، واش داكشي اللي درت مزيان، واش داكشي اللي درت خايب، الطريقة اللي هضرت بها واش مزيانه ولا خايبه. ما عرفتش صراحة واش هادشي زوين ولا خايب. كنبقى كنسول الناس اللي في l'entourage ديالي، كنعاود لهم situation، كنقول لهم comment j'ai réagi، كنبقى نقول لهم واش مزيان que j'ai réagi هكا، واش خايب que j'ai réagi هكا. Anyway، مازال كنشرب في القهوة ديالي. اليوم كنفكر و كنفكر فين غادي نديكم، شنو غادي نساليكم. انا الصراحة بغيتكم تعرفوا عليا شوية في هاد ال vlog اللي غندير دابا، وهو اللي غادي يكون طويل شويه. صراحة انا في انستغرام I'm not a famous person، في تيك توك I'm not famous. راسي ديال دابا عاجبني اكثر من راسي ديال شحال هادي، لحقاش شحال هادي كيجيني كنت شهرت ولا كون عرفوني الناس ولا كنت درت شي contenu، هذاك ال contenu كان غادي يكون فارغ، ما j'aurais pas un message à passer. ولكن حنايا le passage ديالنا في هاد الدنيا دائما خصو يكون عندنا un message à passer، un bon message. ايوا دابا منين سقلاتني الدنيا وضربتني بالتصرفيقه وزادتني الاخرى، تعلمت شي حوايج، وبغيت الناس حتى هما اللي عارفينهم يزيدوا يوريونا، واللي ما عارفينهمش يتعلموا، surtout البنيتات اللي مازالين صغار والوليدات اللي مازالين صغار وحتى الناس الكبار. ما عرفتش علاش كدير ليا ال zoom، و normalement ال bouton ديال ال zoom ماشي هو اللي كنقيس. It's crazy، no؟ الله، هذا الجو زوين، ولكن عرفتي غير كتبدا دير 12 النهار الوحده، واحد الصهد incroyable. It's a beautiful place. صراحة كيعجبني نجي لهنايا، كيعجبني نجي لهنا، زعما راني كنجي parce que pour passer le temps. انا خصني نجي. ناري، الناس كيشوفوا فيا كيسحبوا كنهضر غير بوحدي، لكن انا كنهضر معاكم الغزالين الفنين البوكوسن الحبيبين نبوسكم. واحد الكاس د القهوة شبري راه يدوز ليا الصباح. عندي phobie من ال parking اللي كيكونوا تحت الارض ديال العمارات وداك الشيء. ويلي شحال كنخاف من ال parking، ما نقدرش اصلا، ما نقدرش ندخل شي parking tout simplement. المهم ساليت، نمشي للدار ناخذ واحد القسط من الراحه. ايوا مع اليوم السبت نشوفوا الاجواء كيفاش داير، الاجواء السبتيه، ولكن ماشي الليليه، نهاريه فقط وحصريا على قناتكم. نعست، هذا ما كانوفيش بالوعود، ولكن نعست. واش نعستي بحوايجك؟ نعست بحوايج، هادشي اللي كاين. Mais qu'est-ce que je vais faire؟ Je suis KO. الصراحة نعست بحوايجي هكا كيف ما كتشوفوني، vraiment حيت ما قدرتش، صافي j'étais trop fatiguée. دابا غادي نعاود ن rectifier شوية الماساج، نعاود ن rectifier شوية الميك اب. سمحولي والله نعست، شنقول لك، نعست وما كنتش ناويه، ما زعما بحوايجي نعست. Anyway، صافي ن rectifier شوية الميك اب ديالي. انا ما كنحملش المكياج، عرفتي le moment اللي خاصنا ندير فيه المكياج كنكره، لحقاش je suis pas trop fan. نقول لكم علاش، حيت درت المكياج بزاف ملي كنت صغيره. انا بديت كندير المكياج وقيلا فشي 13 ولا 12، كنت حمقت ماما، كنخرج بداك ال full face اللي كيقولوا دابا full face. نكره المكياج، ما كيعجبنيش، ما عنديش الصبر، ما عنديش l'effort باش ندير المكياج. داكشي علاش لقيتوني مشيت كنقلب على شي حاجة اللي تكون permanente. مشيت درت ال microblading، ندمت عليه by the way. كندير بزاف ديال les cils permanents وصافي. L'écran anti-cernes، الا كان عندي الوقت بحال دابا غادي نقاد حجباني مزيان. ماسكارا اللي ما كنكونش دايرة ال faux cils، bronzer مهرس حبه. صافي حبيبي صافي، هذا عاد شريته من شيين، التخربيق وصافي. والله ما كان حتى شي واحد جاني مزيان مع حجباني، ما حيت ما عنديش اصلا. Unfortunately immediately وعيط لي. للاسف طاكوس خيب مني مرة اخرى، donc ما غاديش نعاود نعطيه فرصة ثالثه. صافي، الفرصة كتجي مرة ماشي جوج، لا، الفرصة كتجي جوج ماشي ثلاثه. Bom dia، اليوم c'est le deuxième jour. صراحة كنت باغا نحط هاد ال vlog البارح السبت، ولكن ما داكشي كنت باغا ندير ما درتوش، ف غدوزو معايا حتى اليوم الحد، c'est trop bien. Donc مازال ما عرفتش، ما درتش ال programme، mais chose qui est sûre هو غنمشيو دابا نشربو القهوة ديالنا ونفطرو في واحد البلاصة كتعجبني بزاف، كندوز فيها كاع الوقت، ونعاود لكم تما كيفاش حتى جيت l'Espagne، واش عجبني l'Espagne ولا لا، شنو هما الحوايج اللي خاصكم تعرفوا قبل ما تجيو، شنو حوايج. بس حوايج باش نخرج، ولكن سمحوا لي، avec tout mon respect، désolée، جاتني واحد la flemme هائله. فاذا غادي ندير واحد كويس القهوه. كتسمعوني مزيان؟ تخيلوا كنتو كتجاوبوني كاملين. لا صافي، كنشوف نسمع مزيان، تتسمعوني مزيان، صافي كاين الحمد لله، كاين داكشي كلشي تمام، كلشي الامور مضبوطه. Alors كيفاش جيت l'Espagne؟ الناس اللي غيقولوا لي واش جيتي l'Espagne تسحب راسك فين مشيت، انا بالنسبة ليا هذاك انجاز اختي، صافي يلا. ولا شي مسكينه، شي بنت كيسهل عليها الله كيبقى عليها اويلي شنو دارت حتى نتيا، اويلي شنو دارت، اويلي فين مشات، اويلي اش انت. اختي اختي please please، خليو الناس تعيش، خليو الناس تفرح، خليو الناس تنبسط، وخليو الناس تخرج من. ما علينا، هذا هو المشكل اللي عندي، كنهضرش في الموضوع، كنهضر في كاع داكشي كامل الا في الموضوع. لا حبيبات، انا غنهضر دابا كيفاش جيت l'Espagne. بعدا اولا قبل ما نجي l'Espagne، كيفاش جات ليا الفكرة في راسي باش انني نجي. داكشي كان على مرور السنين، كان وقعت ليا واحد l'échec في حياتي شحال هادي ملي كنت صغيره، 18 19 عام. موراها دزت بزاف ديال الحوايج نفسية وعقلية ومع المجتمع also. المهم. واصلا المنبع ديال داك المشكل كان فيه شي حاجة بحال هكا ديال partir en Europe، نمشي نعيش في اوروبا وهذا وهذا وهذا. وهذا من جهه. من جهة اخرى، كاع صحابي اللي كنت كنقرا معاهم في ال lycée، في ال collège، المهم صحابي بزاف ديال l'enfance، كلهم مشاو، كلهم خواو، كلهم شي مشى لفرنسا، شي مشى l'Italie. المهم فرنسا و l'Italie ديك الساعة كانت بزاف، 2018، الباك 2018، كلهم مشاو فرنسا ولا فرنسا surtout. دابا فرنسا راه c'est super difficile. وانا زعما sincèrement j'ai pas les moyens، autant de moyens pour payer 4 ans في فرنسا. ولا مشيت تقيدت في ال Campus France، بقيت كنتسنى كنتسنى، ما كاينه حتى شي حاجه. la note ديالي حتى هي ما مساعداش، باش نكونوا صريحين، ما كانش عندي شي note واعره. شنو غندير؟ شنو غندير؟ خرجت خدمت واحد العام في ال centre d'appel، بقى شي 6 شهور ديك الساعه، 6 شهور. خدمت واحد 6 شهور في ال centre d'appel، هما يجريو عليا. ديك الساعة مازال صغيره، اول expérience ديالي، كنت لابسه واحد ال pull فيه "تجري الرياح بما تشتهي سفننا، نحن الرياح والبحر والسفن". ايوا جداتني ديك ال RH. اصلا بعدا كيفاش تجراو عليا؟ مشكله، كان واحد le produit كيبيع في داك ال centre d'appel، حبس ليهم، ما بقاش كيتباع. وداك le groupe اللي كان شاد داك ال produit خصهم يردوه ل produit اخر وكيدوزو بواحد ال test. انا كنت من داك le groupe، ولكن داك ال manager ديالي قال لي باش ما تنجحيش في ال test، ما تنجحيش في ال test، و باش الا ما نجحتيش غادي يخليوك معايا في le groupe ديال، بحال ما نشرح لكم، SFR. كانت Red by SFR. عندك يكون هادشي كنعطي بزاف détails، ماشي صافي. كانت Red by SFR، انا كنت في Red by SFR، وكان ال manager ديالي هو ديال SFR و Red by SFR. donc انا كان خصني نخسر في داك الامتحان، ما نسقط فيه، باش نرجع عنده ال SFR normal ماشي لل Red. effectivement مشيت، عطاوني ال premier essai، ما جبتش مزيان داك الامتحان qui est super banal، qui est 100% غادي تقدري تنجحي فيه. عطاوني l'essai الثاني، فما نجحتش فيه، ما نجحتش فيه. صافي، قالوا لي fin de collab، الله يعاون، الله يعاون. حبيبه حبيبه، ديك ال RH لاله ملي مشيت لعندها باش غادي ت annoncer ليا la nouvelle، وشفت ال pull ديالي مكتوبة فيه "تجري الرياح بما تشتهي سفننا، نحن الرياح والبحر والسفن"، قالت لي: "أميمة ma chérie، c'est pas toujours ce que tu penses، ce qu'on pense". انا ديك الساعة مازال ما كنعرفش نهضر، ما كنعرفش نعبر على داكشي اللي كنحس به ولا نتجاوب انا وياك فيما يرضي الله. داكشي مازال ما كنتش كنعرف نديرو. بقيت هي كنشوف فيها، خليتها سالات هضرتها، j'ai signé، الى الملتقى. alors من موراها دخلت نرجع نقرا. كانت ماما مسكينه حبيبه ديالي عندها صاحبتها في التكوين المهني، قيدتني في التكوين المهني في ال tourisme. عجبني الحال بزاف، عجبني الحال. قريت عامين، من موراها ما نجحتش، ما نجحتش في العام الاول، لحقاش مشيت بدلت المدينة في العام الاول، بدلت المدينه، beaucoup de choses. alors مشيت distraction، ما نعاود لكم شنو best life. العام الثاني ما عاودتش، مشيت كنخدم عاوتاني في ال centre d'appel. مشيت كنخدم في ال centre d'appel، هاد المرة عجبني الحال، عجبني الحال بزاف. وديك الساعة راه في l'échec ديال المدرسة الثانية بدا كيتكون عندي الفكرة ديال l'étranger، كيفاش غندير نمشي نقرا. كان ديك الساعة كنقلب على شي حلول كيفاش نقدر نوصل نجي لهنايا باي طريقه. مشيت كنقرا الالمانيه. المهم انا جايكم الهضره. مشيت اسيدي عاوتاني خدمت في centre d'appel الثاني، عجبني الحال بزاف. عرفتي، تعرفت على ناس. شوفوا، كنا كنقولوا ان les centres d'appel toxiques، و c'est vrai، انا عشت في centre d'appel toxique، مصيبة كحله، ولكن دوزت une autre expérience dans un centre d'appel. là c'est là-bas où j'ai fait des amis، j'ai fait des amours، j'ai connu des personnes qui étaient، on est devenus amis، وحنا مازالين صحاب لحد الان، حبيبات ديالي، وكنبوسهم من هنايا. الا شي نهار شافوا هذا الفيديو، كنقول لكم كنحماق عليكم. كان عندنا directeur، yes، un directeur de dingue. المهم. ايوا سيدي، بقيت في centre d'appel 3 ans، ولكن ديك الساعه، المهم الالمانية قريتها شحال هذه قبل من مر، لا، الالمانية قريتها قبل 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 ما نمشي كاع، قبل ما نمشي نقرا في التكوين المهني. المهم من مور ديك دوزت العام الاول، ولكن نقول لكم واحد الحاجه، انا ملي مشيت نخدم في هاد ال centre d'appel كنت لقيت واحد الحل اللي هو كتاخدي فيزا ديال ال touriste، وإلا كان عندك الزهرة كيعطيوك فيها 3 شهور. ملي كتاخدي 3 شهور كتجي لهنايا لاسبانيا وكديري changement de statut. هادشي راه ما كيعرفوهش الناس، وديك الوقيته ما كانوش عارفين الناس، ودابا ما عرفتش واش عارفين الناس ولا لا. Alors تجي لهنايا كديري changement de statut، تتجلسي تقراي. المهم انا جاياكم الهضره، هاد الفيديو غادي يكون طويل، ماشي مشكل. لقيت هاد الحل هذا، فكان خصني باش ناخذ فيزا touriste نكون خدامه ويكون عندي الفلوس في ال compte bancaire الى داكشي الى اخره. المشكل هو انه انايا كنقدر نمشي في داك العام الثاني، لحقاش كيقول لك باش تاخذ الفيزا تكون خدمتي عام في نفس l'empresa، في نفس الشركه. ايوا انا خدمت عام بس عجبني الحال، ال after work، الاصدقاء. العام الثاني حتى كنت متخوفه شوية من شنو جاي، فهمتي؟ لقيت لك ال comfort zone، ما بغيتش نخرج منها. عاوتاني عجبني الحال، عجبني الحال، عجبني الحال، زدت العام الثالث. المهم عامين ونص هكا plus ou moins، لحقاش في العام الثالث مشيت بحالي. صافي لقيت داك الحل وبديت كنحلم به. صافي تسوليني بحال دابا خالتي وماما ودوك الناس اللي قرابين ليا، تقولي لي ندعي، كيبقاو يدعيو معايا، كنقول لهم لا اختي ندعي معايا، بغيت نمشي لاوروبا، انا عندي امنية وحده، نمشي لاوروبا. صافي داكشي اللي كاين، بقيت صابره، مشيت دفعت الفيزا، ما قلتها حتى شي واحد. الناس اللي غيشوفوني دابا راه يعرفوا. مشيت دفعت الفيزا انا وماما وصاحبتي، واحد صاحبتي اللي حتى هي كانت مشات l'Espagne وعاوناتني، مشات كتمشي دير les vacances ديالها في l'Espagne، وهي اللي عاوناتني في الوراق ووراتني كلشي. ما احتاجيت انا حتى شي واحد يجمع لي الوراق. يلاه ال rendez-vous اللي خلصت عليه واحد 1000 درهم، كنت خايفه. المهم ديك la période دوزتها الحماق. صافي ولقيت ال rendez-vous. تخيلي انا غادا في الطاكسي وهي كت confirmer معايا في ال rendez-vous، وانا كنعطيها الرقم ديال la carte bancaire ديالي وداكشي. صافي تيسرات الامور، لقيت ال rendez-vous، بديت كنجمع الوريقات ديالي. جمعت الوريقات، مشيت للرباط انا وماما الحبيبه، حطينا الوراق تما. مشيت، الناس ظريفين، عمرها دار، دوك الناس ديال الرباط اللي كي ديال ديك الفيزا، كيقولها جي، ما عقلتش كيقول سميو هذيك ديال الفيزا. المهم خدام عندي الوريقات، كنت دايا شي وراق ما كاينش لاش يكونوا. قال لي الولد لا لا رانا محتاجينهم. قلت له اخويا خليهم خليهم، بالصبر، يقبلوا لي ال dossier. وبدا كيضحك. ايوا قلت لكم داك ال dossier حطيتو، راجعين انا ماما في ال train، وحده كتشوف في الاخرى و le silence absolu، لحقاش صافي ديك الساعة انا دائما كنقولها ربي الا كان باغي لي شي حاجة راه غيجيبها لي حتى لبين يدي، علاش انا غادي نبقى كنتقاتل مع القتل؟ المهم انا درت اللي عليا، فهمتي؟ الا كان ربي باغي لي شي حاجة غيعطيها لي. Effectivement مشيت انا وماما مسكينه كساكتين في داك ال train، تنشوفو في بعضياتنا، وهي تقول لي ومنيتي منين غادي تمشي لتما، شنو بالنسبة شنو غادي ديري؟ وانا ديك الساعة كنشرح لماما les procédures وشنو غندير. انا صافي اموري مرصياهم في دماغي، وعاد تنشرح لماما ها شنو غندير وها شنو غندير وها كيفاش داكشي. ولكن بحال هي تخوفات، c'est normal ملي كتصيفط ولدك لشي حاجة ما عارفهاش. اختي راه كيكون التخوف، الله يحسن العوان كاع الوالدين، الله يخليهم لينا. صافي effectivement بقيت كنشرح، صافي وصلت للمرحلة الاخيره، وهاد المرحلة هي الصعيبه، هي الفلوس. مرحلة الفلوس تكون بقينا كنديروا les calculs انا وماما، ها شحال غادي خصني، ها شحال normalement خصني ن bloquer، لحقاش هاد la procédure ديال changement statut ملي كتوصل لهنايا كيخصك تقرا شي cours. مشيت كنسول شحال داير عام د اللغه، لحقاش قالوا لي انك خصك ديري عام باش يخرج لك ال residencia، عطاوك عام. لقيت اختي عام داير بشي 4 المليون. مشيت انا لديك المدرسة وسولت، بقيت كنهضر معاهم في ال mail ب l'anglais، قلت لها عافاك. المهم j'ai envoyé un mail professionnel: راه je suis nanani, j'ai déposé mon dossier de visa, je veux avoir. صيفطوا ليا les prix وصيفطوا ليا، لحقاش هما عندهم connexion مع واحد المحامي، نهضر مع داك المحامي. Alors شرحت ليه، قال لي لا، c'est pas ماشي ضروري انك ديري عام، يعني هي ب6 شهور الفوق غادي يقدر يخرج لك residencia ديالك. صافي، قررت غادي ندير 9 شهور. ديك الساعة 9 شهور كانت بشي 2000 euros, quelque chose, plus de 2000 اورو. خصكي تحطي الفلوس في ال compte. ايوا هادشي علاش ملي تكونوا خدامين ما تبقاوش غير كتخسروا. راه كيقول لك كول وبقي، يعني ماشي اي ريال طاح تمشيو تخسروه. يا اختي لا، انا الحمد لله لقيت ماما في جنبي، وكنت انا وياها تنمشيو تنتعاندو، تشري مسكينه، تنشري الذهب وهي تكمل ليا. شي مرات تنمشي نلصق شي حاجة وهي كتكمل لي. الله يسهل عليها، حبيبه ديالي، كنموت عليها بزاف. صافي، لقيت راسي درت واحد l'investissement ديال واحد الذهيب، un très bon investissement، كنحمد الله عليها. نخلي لكم التصويره، لقيتها انا، التليفون القديم مشى ليا. نحط لكم التصويره ديال داك الذهيب اللي بعت باش كملت الفلوس باش جيت l'Espagne لهنايا. ايوا سيدي، اقسم بالله ما كنكذب عليكم. الناس اللي دافعين الفيزا غادي تقولوا لي كنكذب، ما كنكذبش عليكم. داز شهر، اما كاملة الشهر، 3 semaines، صيفطوا لي SMS، قالوا لي اجي تدي ال passeport ديالك، ولكن كيعطوك la date اللي درتي غادي تمشي فيها touriste، فهمتيني؟ ايوا كي غنقول لكم كيفاش دوزت داك الاشهر وانا كنتسنى، كنحسب كل نهار بنهارو وكنشوف صحابي وعرفتي وكنقول واش خرجت لي الفيزا ولا ما خرجت ليش، واش غادي نتوادع معاهم ولا هي سكت نسد فمي لا نولي ضحكه. تنشوف صحابي مساكن وكان كنحاول ندوز معاهم le maximum du temps، ولكن ما قال لهم حتى شي حاجة تتخرج ان شاء الله. شوفوا، خصكم تكونوا selfish، راه هادشي هو اللي كاين. انا ما نبغيهمش يقولوا لي شي حاجة ديالهم باغيين يديروها ويحترموني حتى انا اللي بغيت شي حاجة نديرها في المستقبل ما يقولوها ليش، صافي. ولكن حنا راه حنا باب وخوت، ولا طحتي نهزك ولا طحت انا تهزني. سيدي، جا داك النهار اللي غادي نمشي نجيب فيه الفيزا، ال passeport. جات معايا ماما comme d'hab، انا وياها بحال دوك التقيشرات. مشينا دخلنا، هذاك اللي غيعطيني ال passeport بقى كيضحك. انا راه جاي شافني جاية وهو كيضحك، قال لي مبروك عليك، profite bien de tes vacances. قلت له هذوك ماشي vacances، هذيك راه غتولي حياه. عطاني ديك الفيزا، خرجت عند ماما. ايوا ماما بدات تهت: وبنيتي وبنيتي، الحمد لله. عرفتي ديك الفرحه، راك عارفين. واختي، شوف، كل واحد اختي يفرح باللي بغا في حياته، كل واحد يوصل داكشي اللي بغا ويفرح به، صافي. نقول لي tu abuses. اختي اختي اختي، واش انا كل واحد شنو داز عليه في حياته. انا بالنسبة لي هادي صافي، c'est une étape de changement, c'est une phase de changement. Effectivement داكشي اللي وقع، خديت الفيزا. ايوا عاوتاني رجعنا للدار، بقينا عاوتاني كنفكروا. صافي، راه دابا راه بعد التنازلي، راني في شهر 2 كان عندي ديك الساعة غادي نطلع. شنو غادي نديرو؟ فين غنمشي؟ ديك الساعة راني كنهضر مع l'école، اينا مدينة غنمشي؟ لحقاش المدينة هما عندهم l'école، عندهم فروع في كاع اسبانيا. اينا مدينة غنمشي؟ اينا هادي؟ اختاريت برشلونه. اختاريت برشلونه علاش؟ حيت فيها البحر. قسما بالله، l'unique, la seule raison علاش اختاريت برشلونة حيت فيها البحر، حيت انا ديما كنت كنتمنى نعيش في مدينة فيها البحر. جا الكرا، كيفاش غندير نلقى الكرا هنايا؟ وماما خافت بزاف من هادشي ديال الكرا، قالت لي وقيلا هي ما تمشيش بنتي، سيري دوزي، سيري حقا دوزي ديك les vacances ديالك ورجعي شوفي. انا كنت صافي، انايا انا تلاحيت وما عنديش ال retour، je vais pas retourner en arrière. صافي، اللي ليها ليها ولا لا، اللي ليها ليها. شنو نبقى نفكر؟ شنو؟ One life، اللي ليها ليها. كل ما بغانيش الله نجي لهنايا ونحقق داكشي اللي بغيت، كون ما عطانيش ديك الفيزا. صافي، هادشي اللي كنت كنقول لماما. ربي عاوتاني صيفط ليا واحد الحباب، واحد البنيته، الله يسهل عليها، حتى هي المعرفة ديال ماما، ساكنة هنا في برشلونه، هي اللي قلبات لي على الكرا. ها الكرا تحيد عليا، وهي اللي جات تعرضت لي باش الحباب راهم غزالين. الله لا يخطي الحباب، لا يخطي الناس، لا يخطي المعارف. ايوا مسكينه صافي قلبت ليا على الكرا، كتصيفط ليا، كتصيفط ليا التصاور، هذه ما عجباتنيش، لا هذه. عرفتي ملي كتكوني كابريه في دارك بوحدكم في الشتا وعندي بيتي، وغادي تمشي تسكني في بيت مع الناس وتبدل عليك الدنيا وغتولي كطيبي في الكوزينة مع الناس، وهذه ماشي شي حاجة اللي كاع الناس غادي يتادابطاو معاها. صافي عجبني واحد البيت، خداتو ليا، عطات فيه العربون، صافي ديت معايا في باليزه وحده ديال 20 كيلو وباليزه اخرى ديال 10 كيلو. عرفتي je me rappelle trop bien ديك الذكريات ما غيتنساوش. مع دوك les valises صافي بقيت كنشوف فيهم شي سيمانه بيد ما غادي توصلني طياره. صافي مشيت دفعت ال démission ديالي في الخدمه، بستهم وبكيت معاهم وحبيتهم. جاتني الطيارة عاوتاني، واحد الحباب صاحبت ماما بزاف، هي اللي جات عندي، جاو داوني للمطار وداك الشيء. اختي راكي كتعاودي اويلي. بقينا كنتسناو تنمشيو نسولو ال gate فين كاين، وانا ما عرفت حتى شي حاجه. اول مرة اختي في حياتي غندخل المطار، مشيت للمطار جوج المرات باش نجيب شي صحاباتي وشي صحابي، ومن موراها عمرني ما عرفت انا كي داير داك ال système ديال المطار ولا فين عمرني دخلت للمطار. ونكونوا صريحين اختي، كونوا صريحين. مشيت كنسول الناس، دخلت لداخل. عرفتي دابا انا راه فيا الفرحة وفيا الخلعه، عرفتي داك الاحساس راه غريب جدا. تنشوف ماما مسكينه كتبكي وانا كنبكي وما قداش ندخل داك البكا المطار لداخل. اللي داز من هاد المرحلة غادي يحس بيا. ما كنهضرش على الناس اللي قدوا والديهم جاو عندهم l'Europe باش يشوفوهم، تنهضر على الناس اللي self-made، مشى وغادي يعاود يرجع وغادي يعاود هو يدير شي حاجة ويجيب والديه ويجيب خوتو ويجيب حبابو وهادي. صافي مشيت دوزت داك ال bagage، لقيتو زايد شويه، خلصت عليه شي 132 درهم اللي بقات ليا في la carte. ديك الساعة صونات عليا ماما، وقيله مازال ما خرجت حتى من المطار مسكين. صافي ركبت في الطياره، c'était la première fois جيت غادي نركب في الطياره. ويلي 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 ويلي. المهم c'est une expérience زوينه. وصلت اسيدي لبرشلون، خرجت من الطياره، بقيت هي تبعها عباد الله، هي تبعها عباد الله. كتقول لي صاحبتي، بعدا اصلا صاحبتي قراتني، قالت لي ها فين، واش عندك اينا مطار عندك، ها فين غتنزلي وها كي غديري، غتاخدي واحد الطوبيس غادي يوصلك داك الطوبيس حتى لبرا، وها شنو ها شنو ها شنو. صافي effectivement داكشي اللي كان، ركبت في داك الطوبيس خرجني لبرا وما كانش عندي connexion، كانت عندي carte SIM ديال المغرب وبقيت كتكونيكتات بالويفي ديال بعدا. منين دزت من ديك اللي كيطبعوا ما قالوا لي حتى شي حاجه، طبع ليا عادي وخلاني دزت. ملي خرجت لبرا ديال المطار كنقلب على الويفي، خصني نتكونيكطا في الويفي، وصدقت نسيت la valise ديالي، ما جبدتهاش من نسيت la valise. وصافي خرجت غادا غادا كنقلب على البنت اللي غتجي تعرض ليا، كتشوفني قالت لها ويلي جبتي لي فاليز؟ قلت لها ويلي la valise ديالي غتكون كدور فين تقلب عليا ما كايناش. انا رجعت كنجري نجيب la valise، كلشي كيبان لي chinois، كنت فاهمه حتى شي حاجه. وعادي عادي، الا ما كنتوش فاهمين راه ماشي مشكل، اقسم بالله ما تحشموش من راسكم، راه ماشي راه الناس عرفتي الناس كي دايرين دابا. كنعرف كنشوف، اقسم بالله كاين des professeurs ما كيعرفوش يستخدموا ال Google Maps، des professeurs، des docteurs. وصلنا سيدي لداك الحومه اللي غادي نسكن فيها، تلفنا عاوتاني على الطريق، ما عرفناش الدار فين كاينه، بقينا كندورو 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 ديك la valise وانا هزاها جراها واحد المحنه. ايوا صافي تلقيتها، دخلت انستاليت وكلشي، جلست في ديك الدار واقيلا شي 5 شهور وصافي بدلت لي اسباب. هذيك السيدة راها جات وصلتني ومشات بحالها، يعني انا لا غد ليه كان خصني نتكلف بكل شيء بوحدي، كان خصني نتكلف بالبنكه بعدا اولا، نمشي l'école ناخذ من عندهم الاوراق، نمشي للبنكه نحل ال compte في البنكه، تعرفي فين تدخلي وفين تخرجي. المشكلة حسن السيرة تلفت وجبت واحد حسن السيرة اخر، donc كان خصني نمشي للقنصليه هنايا باش نجيب حسن السيرة اللي طالبين ليا. ايوا المهم داكشي كلشي ربي كيسر فيه، وهادو c'est des procédures اللي كتلاقى فيهم مع المغاربة كيشرحوا لك، لحقاش ديك في الاول ما كتكونش عارف اللغه. فات ال dossier ديالي، لقيت المغاربة عاوتاني معايا تما، حتى هما شرحوا لي ال procédure، شرحوا لي شنو داروا. Alors نجيكم مع بعد ملي كتحط ال dossier وداك الشيء. تبقى كتسنى باش تخرج لك ال residencia، باش يخرجوا لك الوراق. بقيت كنتسنى. ايوا الناس بداو كيقولوا لي راه كي درتي 9 شهور ما غاديش تخرج لك، غتخرج لك غير la résidence ديال ديك 9 شهور نيت اللي طلبتي. انا قلت ماشي سوقي، في يد الله اختي. ياك انا دابا هنايا دخلت للمعمعة وشحال ما خرج ليا انا باغا. وجيت مع رمضان directement، جيت مع رمضان نيشان. مسكينه صيفطات لي ديك الساعه، عاد بدات كتصيفط لي ماما الحوايج شوية بشويه. عاد ثقوا في la procédure. الحاجة اللي ما عندكمش عليها ال contrôle ما تحاولوش اختي تكونتروليوها، خليو راه كاينه واحد الطاقة الفوق، طاقة الهيه تتكونترولي كلشي. صافي بديت القرايه، كنتعلم اللغه وانا عارفه l'étape اللي جاية من موراها شنو غندير. عرفتي راه كلشي قديتو على وكنحاول انني ما نخرجش السطر. فبديت كنتعرف على الناس، بديت كنتعرف على اللغه، بديت كنتعرف على ال culture. ساليت القراية في ديك المدرسه، مشيت باش نبدا القراية ديالي universitaire. صافي ديك الساعة الحمد لله كنت كنعرف شوية اللغة وكنت فرحانه، كنعرف ندخل نخرج، كنعرف المترو نشدو. alors اللي وقع هو انه انا ملي جيت لهنايا ما خدمتش، لحقاش ال résidence ديالي كانوا كاتبين لي فيها sin autorización de trabajo، يعني ما نقدرش نخدم، ما عنديش autorisation ديال الخدمه. دوك الفليسات اللي كنت جايبه كنت كناكلهم بشوية بشويه، ما بين الكرا ما بين هادي، حتى كيبداو كيتسالوا، كتبقى كتشوف الحقيقة قدامك في noir. ما كايناش الناس اللي باغيين يجيو حارقين، البنات surtout. عندي صحاباتي حارقين هنايا، ولكن راه قسما بالله عندهم والديهم كيصرفوا عليهم. ويعني باش تلقى الخدمة في ال noir راه صعيب بزاف، وحتى لا لقيتيها كيدوزو عليك التماره، كتخدم شي 12 ساعة ولا اكثر، وبلا وراق بلا حقوق بلا حتى شي حاجه. ما خصهمش هما كيتساينوا هي دوك العامين يتسالاو باش يمشيو يدفعوا الوراق، ياخذوا la résidence اللي كتخرج لهم اصلا عامين. pour moi c'est والدراري ملي كتجيو لهنايا، عرفتي نقول لكم واحد الحاجه، انا ما عرفتش الناس اللي كيجيو l'Espagne واللي ساكنين في l'Espagne حتى هما يقولوا لنا. انا غنهضر على الناس ديالي اللي هما المغاربه. الدراري المغاربة ملي كيجيو لهنايا، الخبر في راسكم، الخبر في راسكم. راه كاين الرجال اللي كيتقاتلوا كيجيبوها من فم السبع، وكاينين اللي كيكون كاين في المغرب حتى 12 وكيجي لهنايا ما كيلقاش داكشي اللي كاين في البلاد، وكيبقاو يديروا ما اش نقول لكم. راه كاينين واحد النوع ديال الناس كيحاولوا يزينوا الصوره، ايوا كاينين وحدين اخرين الله يهديهم. dommage parce que انت تعطاتك l'opportunité اللي خصها تعطا وقيله لواحد اخر في بلاصتك، حيت داك الواحد اخر غادي يعرف يستعملها وانت ما عرفتيش تستعملها. صافي الكبيدات، الحبيبات والحباب والكباد. المهم بقينا كنضربو هنايا شوية بشوية شوية بشويه. بديت القرايه، تنقرا في العشيه، ودفعت الوراق الجداد قبل ما يتسالاو القدام، قبل بواحد 4 شهور ولا 3 شهور كتدفع الوراق. دوك الوراق كيتعطلوا، وهذوك هما الوراق اللي غيعطيوني فيهم l'autorisation ديال الخدمه. كنتسنى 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 كنتسنى، مازال ما خرجوليش الوراق، مازال ما خرجوليش. شوفوا راه timing، راه ربي اللي كيختار الوقت فوقاش غادي تجي كل حاجه. قسما بالله تاع يا ما طيروا ديروا الجناوح، ولكن الوقت، التوقيت الالهي ما. صافي حبيبات، خرجوا لي الوريقات، بديت stage ديالي. دابا راني كندير stage، دوزت رمضان الثاني هنايا، مازال عمرني ما هبطت للمغرب. شوية بشوية الحياة ان شاء الله كتقاد. المهم ما تثقوش في اي واحد، وما تثقوش في كل شيء، وما تخليوش اي حاجة تسمعوها تاثر عليكم. انا كنلاحظ شي مرات كنقول لشي ناس شي هضره، كيكونوا صحابي ولا ناس قرابين ليا، وتيسحب لهم ديك الهضرة ما تاثرش فيهم، وفي الاخر كتاثر، ورا الهضرة كاملة اللي كنسمعوها كتاثر. انا دابا ما عنديش صحاب هنايا، ما عنديش، zéro zéro الصحاب zéro. عندي صحابي اللي كنقرا معاهم كلهم ڭور، ما كاين حتى شي واحد عربي. كل واحد تيحترم الاخر وكل واحد تيعرف les limites ديالو. كنتشوفوا منين غيكون خصنا نتشوفوا، يعني ما كنضيعوش الوقت في المشاو. petit à petit كنعرفوا اكثر وكنتادابطاو اكثر. وكنتمنى لاي واحد باغي يحقق شي حاجة ان شاء الله ربي يوصلو ليها. والبنات، l'échec ماشي مشكل، تسقطي ماشي مشكل حبيبتي، راه ماشي مشكل، راه ماشي مشكل، راه الدنيا هي هذه. واش نتوما بغيتو كلشي يكون هكايا؟ وراه هكا، عرفتي، كون كان هكا كون راه كلشي كينتحر وكلشي كيموت، لحقاش الحياة المثالية راه ماشي هي اللي فيها الموت. طلقتي، ما تحشميش من داك اللقب ديال مطلقه. الاميرات تيطلقوا. خرجتي من داركم، سيري ركزي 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 ركزي، ما تخليهمش يضحكوا عليك، ما تكونيش ضحكه. ركزي في داكشي اللي بغيتي ديري ووصلي باش انت تضحكي على بنادم ديك الساعه. ما عاجبينكش l'entourage ديالك toxique، اختي خويه، ما تجلسيش، خويه، فهمتيني؟ ان ارض الله واسعه. الهجرة يا اما الداخلية يا اما الخارجيه. الدراري عاوتاني، تكونوا خدامين، خدموا خدموا بعدا على راسكم وعلى الوالدين فقط. اللي كتبقاو كتخدموا، تمشيو تخدموا على الخوت وتخدموا على، لا لا حبيبي، لا لا، خدم على راسك وعلى والديك. حاجة اخرى، الكارما كاينه، elle existe، فهمت؟ donc حاول ما امكن انكم ما تجرحوش حتى شي حاجه، و surtout ما تجرحوش حتى شي بنت، وما ما تغلطوش مع حتى شي بنت، حقاش راه داكشي صعيب. ها كارما راها صعيبه. صافي اخويا الدري، انا ما عندي حتى شي نصائح نقدر نفيدك بيهم، لحقاش انا ما كنتش دري في شي حياة اخرى، وكنعرف انا هي النصائح الانثويه. المهم هادشي هو اللي فكرت وتفكرت. دابا نسافروا. بقيت كنفكر شنو غندير، شنو نسافروا.